حضورنا الكريم، معنا الآن عضو مجلس الأمة الدكتور خالد شخير، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أنا في البداية أشكر هذا الجمع الطيب على هذا الحضور، وهو استمرار للحراك الشبابي الذي كان في الفترة السابقة، اللي كان له الفضل بعد الله سبحانه وتعالى في اقتلاع حكومة الفساد ومجلس القبيض. كذلك لا يفوتني أن أبارك للبطل نهار الهاجري إطلاق سراحه اليوم، اللي جاء هذا القرار تعسفا واستمرارا لنهج وزارة الداخلية في السابق. أنا ودي أوضح أمر، أن الحكومة في هذا القرار قاعد تتعسف. نعم هو قانون موجود، ولكن هي تتعسف في هذا القانون. إخواننا في اللجنة التشريعية أعدوا مشكورين تعديل على قانون الحبس الاعتباطي أو الاحتياطي إن صح التعبير. لذلك بعد اعتقال أو بعد سجن نهار الهاجري قمت بتقديم طلب استعجال أو عمل جلسة خاصة، تخصيص جلسة خاصة لمناقشة هذا القانون بصفة الاستعجال، ولكن الإخوان مشكورين في اللجنة قاموا بإدراجه على صفة الاستعجال في جدول الأعمال يوم الثلاثاء القادم. ما نريد أن نؤكد عليه أننا كنواب في البرلمان مطالبين بالحضور في هذه التجمعات الديمقراطية التي كفلها الدستور، ولكن الدور الأكبر الذي يجب أن نقوم به هو داخل قاعة عبد الله السالم. احنا اليوم سوف نقدم إن شاء الله في الجلسة القادمة تعديل لهذا القانون. أنا أعتقد أن هذا القانون السجن 21 يوم لمواطن كويتي معروف مكان إقامته، هو الفكرة العامة من هذا القانون أن يتم حجز المتهم لضمان عرضه على العدالة أو على القضاء. هذا الأمر موجود، كل كويتي معروف مكان إقامته. احنا اليوم كسلطة تشريعية قاعد نقوم بدورنا، وبإذن الله يوم الثلاثاء يتم تعديل هذا القانون اللي قاعد تتعسف وزارة الداخلية. النقطة الأخرى والمهمة جدا، البعض يطالب من الأغلبية، وأنا هنا لست بمدافعا عن الأغلبية وإن كنت منهم، إذا أخطأوا فبإمكاننا أن نقول هذا خطأ. البعض يطالب الأغلبية البرلمانية أن نقدم استجواب بشكل مستمر. أنا رأيي بقناعة وبشكل واضح أن الاستجواب حق للنائب. أنا شخصيا أعتزم على تقديم استجواب لأحد وزراء السيادة بالفترة في الأيام القليلة المقبلة إذا لم أجد إصلاح من هذا الوزير، وراح أعرض هذا الاستجواب على كتلة الأغلبية. إذا وافقوا ودعموني كان بها، وإن لم يوافقوا فأنا يعني أمتلك قراري، وبذلك سوف أتجه إلى تقديم الاستجواب. فيما يخص الحراك الشبابي اللي أنا أعتقد أني أنا جزءا منهم ولا زلت منهم، يجب أن نقيم بعض الأخطاء اللي صارت. يعني اليوم أنا كنت أتمنى أن هذا الجمع يكون تضامنا مع أخواننا الذين يستحقون منا هذا الدعم، لكن كنت أتمنى أن هذا الجمع يوم اعتقال نهار الهاجري. لذلك الحراك الشبابي يمثلون الجميع، يمثلون البلهان، يمثلون المطيري، يمثلون الهاجري، وهذه من نعم الله سبحانه وتعالى علينا أن اليوم عندنا صمام أمان. قبل أن يكون السلطة التشريعية ومجلس الأمة لا عندنا صمام أمان الحراك الشبابي، اللي متى ما رأى أن السلطة التشريعية والسلطة التنفيذية حادت عن الطريق الصحيح تدخل، وأكبر شاهد ما شاهدناه في الأشهر القليلة الماضية. أنا أتمنى من شباب الحراك الشبابي أن يكون هناك تنظيم واضح ولا يتم تهميش البعض. أنا حي التجمعات اللي صارت والتقت في ديوان سمو الأمير، لكن تغييب البعض أمر مرفوض. اليوم صحيح إن من خرج من الفحيحيل، من خرج من النزهة، ومن خرج من الجهرة خرجوا لمحاربة الفساد، ولكن يجب أن لا يقتصر اللجنة التنسيقية على مجموعة معينة وتهميش البعض. لذلك وبصفتي واحد منكم أتمنى أن يكون هناك تشكيل لجنة هذه الليلة من شباب الحراك، وأنا موجود
ومستعد أن أكون معاكم إذا أي شيء تبون نقدمه في البرلمان من جلسة خاصة في قضية ترون أنها مهمة جدا، من إدراج بعض القوانين اللي ترونها مهمة جدا. نعم دوري معاكم في كل ميدان، ولكن دوري اللي أعتقد أنكم تطلبونه مني الآن الدور المهم بالنسبة لي والنواب الآخرين يكون دورنا في قاعة عبد الله السالم. شكرا.